فورد فوكس 2017. هاي طبعا السيارة، طبعا برنامج فتح وتسكير الشبابيك عن طريق المفتاح. عن طريق المفتاح الفتح، طبعا كل الشبابيك فتحت.